واخوتي، شي حد فيكم عنده ال contact ديال الشتا يقول لها رجعي ولا غنديروك في نداء انساني. اليوم راه خرجت نكب غير الماء، لقيت راسي اتاي. قسما بالله الا كتحس براسك غادي تذوب بحال شي فرماج نسيتيه في السطح، لدرجة نقصت الحوايج. ودابا كيف كتشوفوا راه مزكوم، عافانا الله واياكم. ولكن واخا كنضحكوا، راه الجو فعلا ماشي طبيعي، وسخونيه اليوم كتبرد مقارنة بسخونيه جهنم. واش فكرنا شحال غتكون درجه الحرارة اللي تكلم عليها النبي صلى الله عليه وسلم؟ ناركم هذه جزء من 70 جزءا من نار جهنم. تخيلوا معايا، وإلا كانت شمس الدنيا خلتنا نتقلبوا بحال الحوت، اشنو غادي نديروا في نار جهنم عند الحساب؟ هنا خاصنا نوقفوا ونسولوا راسنا، واش غنعصيو الله والشمس فوق راسنا كتكوينا؟ شنو غنديروا لو لقينا الله ساخط علينا والحرارة ماشي ديال الصيف ولكن ديال الحساب؟ اللهم لا تجعلنا من اهل النار ولا تجمعنا مع الظالمين. في نفس الوقت لا كنتشكاو من الحرارة، وراه كاين عباد الله في الحوز في العراء وفي فلسطين، راه ما عندهم لا كهرباء لا مكيف لا امان لا اكل.